ال present simple هو أول فيديو من سلسلة فيديوهات حنغطي فيها ال verb tenses الأزمنة باللغة الإنجليزية. فاللي لسه بعده ما اشترك بالقناة بتمنى تشترك وتفعل زر الجرس لحتى تصلك الفيديوهات الجديدة لما تنزل. خليكم معي. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بقناتي English with منار. مثل ما شفنا بالفيديو المقدمة موضوعنا اليوم عن ال present simple. وال present simple المضارع البسيط من اسمه بسيط وسهل، وهو عادة أول زمن أول verb tense بيتعلمه الشخص بأي كورس لتعليم اللغة الإنجليزية. طبعا أهم استخدامين بنستعمل فيهم المضارع البسيط هن إنه نحكي عن الهابتس العادات والروتينز والأشياء الروتينية اللي بنساويها بشكل دوري وروتيني. وكمان الاستخدام الثاني هو نحكي عن الفاكتس حقائق. والبريزنت سمبل كتير سهل، كل اللي علينا نساويه انه نجيب فاعل مثلا I, you, they, we أو he و she و it، أي نوع من أنواع الفاعل، ونحط معه فعل بالانفينيتيف فورم بالمصدر، فعل بالمصدر. أعطيكم مثال: I drink coffee every day. I drink coffee every day. طبعا شو معنات I drink coffee every day؟ يعني أنا عندي عادة إنه بشرب قهوة كل يوم. تمام؟ في كتير ناس طلعت تقول I'm drinking coffee every day، وهذا الشيء غلط طبعا. ما بتقدر تستعمل present continuous اللي حنحكي فيه بالفيديو الجاي عن أشياء أنت بتستخدمها أو بتستعملها بشكل اعتيادي. فبنستعمل ال present simple. I drink coffee every day. وطبعا مع ال present simple نستخدم ال frequency adverbs، ظروف التكرار أو ظروف الاعتيادية. مثل شو؟ مثل every day, every week, every month أو always, never, often. تمام؟ فهي الظروف هي اللي بتبين تكرار هذا الفعل امتى بيصير، بما انه البريزنت سمبل بنحكي عن الهابتس العادات والروتينز، فكتير مهم انه نستخدم معه الظروف الاعتيادية او ظروف التكرار. مثل ما حكينا بالمثال الاولاني I drink coffee every day. every هي frequency adverb every day. او مثلا بقول I never drink coffee every day. أبداً ما بشرب قهوة كل يوم. الاستخدام الثاني لل present simple هو لما بنحكي عن أشياء ثابتة، حقائق ما بتتغير، بسموها facts. لما بنحكي عن الفاكتس الأشياء الثابتة بنستخدم معاها ال present simple. تمام؟ مثلا بقول my name is منار. It's a fact، حقيقة. أو بقول the capital of England is London. The capital of England is London. فهون عم نستخدم ال present simple. أو مثلا بقول he lives in Stockholm. He lives in Stockholm. أو بقول she works for IKEA. She works for IKEA. It rains in the winter. It rains in the winter. كل هدول حقائق. لاحظوا كيف مع الهي والشي والإت شو بضيف مع الفعل؟ بضيف اس. بضيف اس مع الفعل فقط مع الهي والشي والإت. أما باقي الضمائر فبيكون الفعل بحالته الأصلية بدون أي إضافات. طبعا للأسف مو كل الأفعال بكفي إنه نضيف معاها حرف الإس مع الهي والشي والإت. في أفعال بتنتهي بأحرف معينة لازم نتعامل معها بشكل مختلف. مثلا أي فعل بينتهي ب CH ما بكفي إنه نضيف معاه S، لازم نضيف معاه ES مشان اللفظ يطلع أسهل وبشكل صحيح. أعطيكم مثال: He watches TV every day. He watches TV every day. ما بكفي حط S، لازم حط ES. مثال ثاني: الأحرف اللي تنتهي ب SH كمان ما بكفي حط S، لازم حط ES. أعطيكم مثال:
She finishes work at 4 o'clock. She finishes work at 4 o'clock. ما بكفي حط اس، لازم نحط es. مثال تاني، أي حرف بينتهي بحرف ال O letter O مثل go do ما بكفي إنه نحط معه s، لازم نضيف عليه e و s. He does his homework every day. She goes to the cinema every week. وحالة استثنائية مع الأفعال اللي تنتهي بحرف ال Y. study مثلا ما بكفي إنه نحط لها es، لا، كمان بدنا نحول حرف ال Y إلى I. ف she studies very hard. She studies very hard. فحرف ال Y مثل ما شايفين بيتحول إلى I، وبعدين بنضيف es. طبعا إلا إذا إجا حرف صوتي قبل ال Y، والأحرف الصوتية هي A U E I O، ما نغير شيء، ما نغير ال Y إلى I، بكفي إنه نحط معها S. مثال على هذا الشيء play. He plays football every day. مثال ثاني buy. She buys expensive things. She buys expensive things. مثال ثالث enjoy. He enjoys listening to music. He enjoys listening to music. وهيك بيكون غطينا بفيديو اليوم ال present simple. مثل ما شفنا من اسمه ال present simple سهل وبسيط. كل اللي علينا نعرفه امتى بنستخدمه وكيف، وما ننسى مع الهي والشي والات بنضيف اس، ولكن مع بعض الافعال بدنا نضيف es او ies مع الافعال اللي بتنتهي باحرف معينه. ولحتى نتاكد انه تعلمناه لهذا الزمن بالشكل الصحيح، رح اعطيكم بعض الامثله والجمل، وبدي منكم تختاروا الفعل الصحيح مع كل جمله. مع كل اللي عليكم تسووه انه تضغطوا هون وتختاروا الاجابه الصح لحتى تختبروا حالكم. وبناخذ الجمله الاولى my brother in a bank. اختاروا الاجابه الصحيحه. الجمله الثانيه جاد a shower every day. جاد a shower every day. اختاروا الإجابة الصحيحة. الجملة الثالثة I 3 languages. I 3 languages. اختاروا الإجابة الصحيحة. الجملة الرابعة the earth around the sun. The earth round the sun. نختار الإجابة الصحيحة. والجملة الخامسة والأخيرة he at home every weekend. He at home every weekend. وبنختار الإجابة الصحيحة. بتمنى تكونوا استفدتوا، وما تنسوا الفيديو الجاي حيكون عن ال present continuous. خليكم معي لحتى نغطي كل الأزمنة باللغة الإنجليزية. كان معكم منار، مع السلامة.